Donc, on a l'exercice 4 de calculer la dérivée énième. OK, هيدا التيب d'exercice رح بتشوفوا بيقطع معكم مش بس حتى بهالماتير. Comment je peux déduire quelque chose à l'ordre n. Donc, on va نعمل dérivée énième des fonctions suivantes. عندنا cosinus x وعندنا une autre fonction. رح نبلش بالA cosinus x. البيت لكم شو الفكرة؟ بدي أعمل الديريفي، بلش أعمل الديريفي اوكي وشوي وشوي لازم لاحظ طيب شو qu'est-ce que je peux déduire concernant la dérivée كيف je peux déduire la dérivée énième de la fonction cosinus x بلش exercice 4 كلكم تعرفوا الديريفي f' de x شو راح تكون dérivée de cosinus c'est moins sinus بيرجع f seconde الموا بتضل dérivée de sinus c'est cosinus donc راح تطلع هل عنده سؤال مش مسموع الصوت في شيء بروبليم بالصوت او شيء لا dérivé de moins لكن بتضل هيدي c'est une constante dérivé de sinus sinus donc ترجع بتصير moins cosinus هلا dérivé de cosinus c'est moins sinus وموا رح يرجع يصيروا plus donc رجعنا على plus sinus x dérivé de sinus c'est cosinus donc بلاحظ على ال 4 رجعت مثل ال 1 لكن هيدي الديريفي 4 بذكركم parenthèse لانه اذا بكتب F4 شو يعني؟ ذاكرين شو يعني؟ يعني سي F رون F رون F رون F عم بعمل لو كومبوزي 4 فوا ما إلي حق انا بدي الديريفي 4 فوا مش الكومبوزي دونك لاقول الديريفي بحط entre بارونتيز 4 بدل ما احط 4 تيريات يعني هون بريم اوكي سكوند اوكي 3 اوكي بس كيف بدي احط 4 بحطها entre بارونتيز دونك اذا الاف 4 صارت كوسينوس الاف 5 ديريفي 5 رح ترجع تكون موان سينوس F6 شو رح ترجع تصير؟ موان كوسينوس، F7 رح تصير سينوس، بيرجع F8 كوسينوس اتسترا. دونك صار في اعمل كونكلوجن هلا. بدي اجرب اعمل كونكلوجن شو رح تصير الاف ان؟ راح تثبت القانون. نعم؟ عم تحكوني ولا عم تحكوا بعض؟ اوكي. طيب. دونك شو بلاحظ شغلتين دائما الكونستانت خلوها على جنب اوكي ما تشتغلوا الدوج كذا مليون شغله مع بعض الكونستانت هون كونستانت يعني هن بلس 1 موان 1 موان بلس موان اتسترا دونك خلي شوي الكونستانت بجرب اشتغل على الكوسينوس سينوس كوسينوس سينوس شو عم بلاحظ كوسينوس بعدين تقلب سينوس بعدين تقلب كوسينوس بعدين تقلب سينوس بعدين تقلب كوسينوس بعدين تقلب سينوس اوكي شو الفيشي اللي بخليكم تقلبوا بين كوسينوس سينوس كوسينوس وسينوس ما بعرف اذا ذاكرين هلا يا حافظين يا بتشوفوه على السرد التريكونومتريك ما بعرف انتم اي ميثود بتستعملوا نحن مبلشين كوسينوس ترجع بتصير موان سينوس ترجع بتصير موان كوسينوس ترجع بتصير سينوس انتم لتقلبوا من كوسينوس لسينوس اذا ذاكرين كوسينوس دو اكس بلس بي سور 2 او لما يكون موان بي سور 2 يعني لما يكون عندي بي سور 2 بقلب الكوسينوس لسينوس طلع كوسينوس اكس دو بلس بي سور 2 شو هي؟ الاكس هي هون ما بعرف اذا هيك بتحلون انا ما بحفظهم بشوفهم على الساب كوسينوس سي لاكس ديز اكس والسينوس هي لاكس ديز يغريك اوكي؟ رح اغير بس اللون لتشوفوا دونك كوسينوس اكس نحن هون on est ici هيدي الكوسينوس elle est positive اوكي؟ كوسينوس دو اكس بلس بي سور 2 اول ما يكون في بي سور 2 دونك بدهم يقلبوا الكوسينوس بتصير سينوس والسينوس بتصير كوسينوس دونك عندي سينوس دو اكس بيبقى في سين انا السين بشوفه على السيرك وقت اقول انا اكس هيدي اكس اكس بلس بي سور 2 وين صرت؟ هيدي اكس بي سور 2 زد ل 90 دوغري صرنا هون الكوسينوس الي كمان انا عندي كوسينوس الكوسينوس سي لاكس ديز اكس انا هون بوزيتيف او نيجاتيف دونك سي موان يا حي طلعت هون دونك وقت عملت الديريفي اون فوا كانه زدت بي سور 2 صرت موان طيب اذا برجع بعد بعمل هلا بي سور 2 بعد وين برجع بعد بعمل بي سور 2 دونك سينوس بي سور 2 اذا بدكم او الكوسينوس بعد بي سور 2 نحن كنا هون بي سور 2 صرنا هون رجعت زدت بي سور 2 وين صرت؟ هون يعني كانه زدت بي من الاساسيه اوكي بعدني على الكوسينوس كوسينوس اكس كوسينوس هلا اكس بلس بي شو صارت كوسينوس اكس بلس بي؟ الكوسينوس لانه اكس بلس بي مش بي سور 2 رح تضل كوسينوس هات لنشوف السين اكس هون بلس بي يعني بدي زيد 180 دوغري دونك صرت هون كمان كوسينوس الي كمان الكوسينوس على اكس دي اكس نيجاتيف وموان
يا حيي سي موان كوسينوس اكس. اوكي بعد لأعمل الديريفي 3 فوا، شوف اذا بعد بزيد بي سور 2 كسرنا هون، برجع بزيد بي سور 2 وين صرت؟ هون. الكوسينوس هون صار بوزيتيف او نيجاتيف، الكوسينوس سي لاكس دي اكس، يعني هون elle est positive بلس، دونك كوسينوس اكس هالمره بلس 3 بي سور 2، بما انه صار في بي سور 2 يعني قلبنا للسينوس، وكرمال السين جو ريغارد لو سيرك اكس هون 3 بي سور 2، او اذا بدكم 3 بي سور 2 احيانا تفكروا 3 بي سور 2 يعني من هون لهون، هي 3 بي سور 2. اوكي بي سور 2 2 بي سور 2 3 بي سور 2، نحن هون بلس اكس يعني انا صرت هون بهيدا الكادران. Le cosinus ici il est positif ou négatif, positif donc طلعت plus. Donc je peux déduire هيدا الفورم على cosinus شو؟ Je peux déduire انه الديريفي انيم c'est cosinus x plus n pi sur 2. اوكي هيك عم زيد كل مره pi sur 2. اذا بدي اعمل dérivé une fois donc بدي زيد cosinus 1 pi sur 2 donc cosinus x plus pi sur 2 يلي كنا عم نعمله وقت الديريفي اون فوا. ديريفي دو فوا شفنا انه هي كوسينوس ديريفي بريم، يعني كوسينوس اكس بلس 2 بي سور 2 يعني صارت بلس بي. هون وقتها صرنا اكس هيدي الاكس بلس بي يعني صرنا البرولونجمون اذا بدكم تبعها هون. اوكي شفنا انه صارت كمان موان كوسينوس اكس ديريفي 3 سينوس اكس وديريفي 4 كوسينوس اكس. دونك هيدي جي ديدوي ما لي حقه الخلص الاكزرسيس هون، جي ريماركي انه بقدر اكتب هيك الديريفي انيم. دونك كيف بعمل البروف؟ بار ريكورونس. شو يعني بار ريكورونس؟ je montre que c'est vrai pour le premier cas et je suppose donc اذا vrai pour n égale مثلا 1 بعدين je suppose que c'est vrai pour n et je demande pour n plus 1. هي البروف بار ريكورونس. هلا هون اذا ال n هي 0 بس لا ليش كتبت هيك؟ هلا فيكم تحطوا n. اذا n 0 شو رح تطلع؟ remplacer n par 0. هون صارت f 0. شفنا بالكور f entre parenthèses 0 حدا ذاكر شو؟ منا الا f. اوكي كوسينوس x بلس 0 بي سور 2 يعني رجعت على كوسينوس x، يعني elle est vraie pour n حتى ب n étoile. اوكي بس انا بس بدي اتاكد انه على القليل vrai pour dériver مره واحده. دونك حتى c'est vrai pour n dans n مش n étoile. بس لاتاكد كيف بدي اتاكد انه انا اللي قلته صح؟ بدي اتاكد اعملها f de 0 ظابطه سي كوسينوس x. اوكي اذا زدت رح ظبطها اذا بدكم. اذا حطيت n مش n étoile اوكي اذا حطينا بس ب n يعني اول شيء بدي اقول pour n égale à 1 pour n sorry pour n égale à 0 يعني نحن عم نحكي عن f à la puissance 0 de x وقلنا f à la puissance 0 بتكون entre parenthèses. دونك منا الا اذا ذاكرين هيدي بالكور c'est égal à f de x. اوكي يعني هي قد ايه؟ يعني قد ايه f de x؟ c'est cosinus de x. اوكي من جهه الاف 0 سي اف دو اكس، من جهه ثانيه اسكو سي فري ما انا بدي اعمل انه هي صح. كيف بدي اعمل صح؟ من جهه بشوف اصلا شو هي، دونك هيدي الريبونس اللي انا اكيده بالنسبه للسوبوزيسيون اللي انا عملتها شو رح تكون اف 0 دو اكس؟ دونك كوسينوس دو اكس بلس 0 بي سور 2 دونك قد ايه كمان رح تطلع كوسينوس اكس. دونك ils sont égaux اللي انا بعرفها الاساسيه صح على السوبوزيسيون كو جي في دونك ظابطه. اوكي بس انا ما بدي اعمل للاف 0 والاف 0 ما عملت شيء، بس بدي اتاكد انه على القليل لو بروميير ران الي جوست، على القليل الديريفي لما انا عملتها مره واحده صح. اوكي مشان هيك انا حطيت ان اتوال، بس اذا ما حطيته ان اتوال ما في مشكله. دونك هلا بدنا نبلش انه نعملها فري بور ان ايجال ا 1. دونك انا عم بعمل ايجاليتي بين السوبوزيسيون اللي عملتها هيدي سو كو جي سوبوزي وهيدي الريبونس اللي هي مضبوطه. دونك
السوبوزيسيون اللي انا عملتها شو بتطلع الاف دوردر 1 جو رامبلاس n égale à 1 c'est f prime de x f entre parenthèses 1 عملنا الا f prime de x donc c'est cosinus محل ال n 1 x plus pi sur 2 قلنا x plus pi sur 2 هيدا السيرك تريغونومتريك نحن هون x وقت اقول x plus pi sur 2 او مثل ما بدكم pi sur 2 انا هون plus x يعني صرت هون مجرد ما في pi sur 2 يعني الكوسينوس رح تصير سينوس بالنسبه لسين moi j'ai cosinus x plus pi sur 2 cosinus x plus pi sur 2 يعني صرنا هون الكوسينوس elle est comment négative لانه هي l'axe des x donc c'est moins sinus x est-ce que ça correspond مع الجواب اللي معي oui donc c'est vrai pour n égale à 1 donc هيدي السوبوزيسيون par récurrence اول شيء مشي هلا المشكله انه منه it's not responding رح نعطيه شويه وقت رح افتح اوكي donc c'est vrai pour n هلا لنكفي preuve de récurrence شو قلنا je suppose que c'est vrai pour n et je démontre pour n plus 1 شو يعني je suppose que c'est vrai pour n et je démontre que c'est vrai pour n et je démontre pour n plus 1 يعني c'est vrai pour n يعني هيدي صح pour la dérivée nème ça c'est vrai pour la dérivée nème اوكي وشو بدي برهن؟ بدي برهن dérivée n plus 1 شو بدها تصير؟ محل ال n je remplace par n plus 1 بدي اقول الديريفي ضد n plus 1 لازم تطلع هيك اوكي؟ ها هي البروف par récurrence je suppose que c'est vrai pour n و je démontre que c'est vrai ليه؟ طلعوا ليه؟ نحن بدنا نبرهن انه فري كل شو ما كانوا ال n dans n ال 1 صح اذا عملت بس عم بشرح هدول المفروض انتم شايفينهم بس انه ليه بالريكورانس بتأدي اذا البروميير تيرم مزبوط pour n égale à 1 صح و je démontre pour n'importe quel terme اذا هو il est vrai le terme suivant c'est vrai moi j'ai pour n égale à 1 c'est vrai برهنتها يعني le terme suivant شو رح يصير pour n égale 2 رح يصير vrai من وراء الريكورانس اذا ال n égale à 2 vrai بتصير ال n égale à 3 vrai le terme suivant صح n égale à 3 vrai رح يصير pour n égale à 4 vrai لانه سي لو تيرم سويفون انا برهنت شو ما كان التيرم اذا هو صح جي مونتري كو لو تيرم سويفون اي فري دونك بصيروا اذا بدكم تك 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 الان فري بيعطي 2 فري 2 فري بيعطي 3 فري 3 فري بيعطي 4 فري 4 فري بيعطي 5 فري اتسترا اتسترا صاروا كلهم صح اوكي دونك هلا صار كل شيء بدي برهنه انه الديريفي ضد n بلس 1 هي هيك هيدا الديبار هاي الاريفي طب كيف من الديبار اف ان بوصل للاف ان بلس 1 شو الريلاسيون بيناتهم dérivé d'ordre n c'est cosinus x plus n pi sur 2 شو dérivé d'ordre n plus 1 je dois faire la dérivée encore une fois ok donc هات لنجيب dérivé d'ordre n plus 1 ما في يجيب dérivé d'ordre n plus 1 الا من وراء dérivé de n prime اوكي f n prime شو يعني عم بعمل dérivé n عم بعمل مره للديريفي دو ان يعني صرت عم بعمل ديريفي ان بلس 1 فوا عملت الديريفي ضد ان ورجعت عملت لها ديريفي جو بار دو لا ديريفي ضد ان بلس 1 اذا في شيء مش واضح بليز وقفوني اوكي ديريفي ضد ان بلس 1 قلنا هي ديريفي ضد ان بعد مره دونك عندي الديريفي دو كوسينوس اكس بلس ان بي سور 2 ها شو الديريفي دو كوسينوس اكس بلس ان بي سور 2 نتذكر شو الديريفي دو كوسينوس اكس سي موان سينوس اكس مجرد ما في اكس وشيء ثاني يعني صرت عم بحكي عن يو شو الديريفي لا كوسينوس يو اوعى تنسوا دائما سي موان سينوس يو جو دوا ملتيبليي بار يو بريم او موان يو بريم سينوس يو مثل ما بدكم دونك هون عندي يو مش اكس دونك ها يو بس شو الديريفي تبع يو هون شو الديريفي دو اكس بلس ان بي سور 2 moi je fais la dérivée من الفاريابل اكس مش الان je fais la dérivée par rapport à x عندي fonction de x مش n يعني واحد يقول لي p sur 2 هي الديريفي نو نحن الفونكسيون c'est une fonction de x donc je dérive par rapport à x كل شيء ثاني بيكون constant donc dérivée de x plus n p sur 2 dérivée de x c'est 1 و dérivée de n p sur 2 c'est 0 يعني الديري u prime منا الا 1 ما في شيء donc نحن قلنا c'est moins u prime sinus u هاي الديريفي de cosinus u طلعت معي u prime 1 دونك رح تطلع موان سينوس يو يو هي هيك اوكي دونك طلعت موان سينوس بس موان سينوس اكس بلس ان بي سور 2 طيب جبت الديريفي طلعت هيك انا شو البوت برهنها بدي برهنها que c'est de quelle forme que c'est de cette forme
كل اللي بعمله مش ضروري اوصل من هون لهون، هيك لشوف هن بيطلعوا ايجو وي اونو، يعني في شوف هاي وشوف اسكو ça va être égal à هالكونتيتي وي اونو. اوكي، شو الريلاسيون بين هيدي الكونتيتي وهون؟ شو هي هون؟ طلع سي x بلس ان بي sur 2 بلس بي sur 2. اوكي، يعني انا بدي برهن اسكو كوسينوس de x plus n pi sur 2 plus pi sur 2 هي moins sinus x n plus pi sur 2. اوكي، دونك هون اذا بدكم انا دغري حطيتهم ايجو لانه رح يطلعوا ايجو، بس اسكي سون ايجو بس تنتاكد انا وياكم اذا هن ايجو خلص صارت السوبوز هيدي اللي انا بدي برهنها. دونك هاي الكونتيتي اللي هي ايجال هون صارت هون. اسكو هاي سون ايجو وي او نو؟ هون بنرجع هاي هي ذاتها هاي. اوكي، يعني كانه صار عندي هون الفا. نرجع لخبريه كوسينوس الفا بلس بي سور 2. كوفو كوسينوس الفا بلس بي سور 2 بنرجع للسيركل. صرنا عايدينها كذا مره بس انه هيدي الفا بلس بي سور 2 يعني عندي بي سور 2 بلس الفا صرت هون. شو هي كوسينوس الفا بلس بي سور 2؟ الكوسينوس الي نيجاتيف دونك سي موان، وبما انه في بي سور 2 هاي البي سور 2 يعني بدها تقلب، يعني بدها تصير موان سينوس الفا. احن مش ايجو موان سينوس الفا، دونك هن ايجو ما في لزوم نعمل شيء. فالديفو هن ايجو ليه؟ موان سينوس الفا منا على كوسينوس الفا بلس بي سور 2. ليه فكرت هيك؟ لانه انا بدي اوصل لهون، هيدي الاريفي، دونك عملت لحتى اوصل للي بدي اياه. وكوسينوس اكس ان بي سور 2 بلس بي سور 2 فاكتوريزي منا الا هي. اوكي، هي شو هي؟ سي ان بي سور 2 plus pi sur 2. Donc, j'ai supposé que c'est vrai pour n et j'ai démontré que c'est vrai pour n plus 1. Donc, صارت صح شو ما كانت n. Donc, c'est vrai pour n plus 1. Donc, je peux déduire, عملت البروف par récurrence. قلت أول terme صح. J'ai supposé que c'est vrai pour n et j'ai démontré pour n plus 1. خلصت البروف par récurrence. Donc, هيدي السبوزيشن اللي أنا عملتها مضبوطة. جبت الديريفي d'ordre n de x. هلا يمكن شوي صعبه لانه عم نتذكر الكوسينوس اكس بلس ان بي سور 2 وشو بصير فيهم، ما بعرف قد ايه ذاكرينهم. هلا في وحده ثانيه فيها غير بروبليم، لنروح نحن هون للهاء. بدنا هلا الديريفي انيم تبع هيدا. هلا او فيكم تقولوا هي يو سور في وتقولوا سي يو بريم في موان في بريم يو سور في او كاري، او لانه فوق النيوميراتور 1 بقدر اعملها تعوض على هيدي الاكريتشر تقطع معكم. في اكتبها سو سيت فورم هلا لانه بصير كثير اهين الديريفي نعمله. اوكي، فينا نكتبها هيك، طلع الدينوميناتور لفوق يعني تصير بويسانس نيجاتيف. هيدي صارت دو كال فورم؟ صارت دو لا فورم يو ان. شو الديريفي لا يو ان اللي نحن شايفينه؟ شو الديريفي؟ شو الديريفي لا يو ان؟ سي ان يو ان موان 1 وما ننسى مين؟ يو بريم. اوكي، شو الديريفي لا اكس ان؟ سي ان اكس ان موان 1. شو الديريفي لا يو ان يو ان موان 1 فوا يو بريم. ما بدي انسى دائما اليو بريم. اوكي، برجع بعيد يو ان مش يعني الان بس بوزيتيف، فيها حتى تكون نيجاتيف ما في مشكله. في واحد بس ما بيزبط اذا كانت موان 1 بس. سوري لا شو بني موان 1 يعني اذا هي ان سور اكس لا مبلا كمان تزبط. شو عم نعمل ديريفي دايما بتزبط. دونك هون شو الديريفي؟ هيدي هي يو. مين اليو؟ هون هي يو. دونك شو الديريفي يو على بيسانس موان 3؟ شو الديريفي تبع يو على بيسانس موان 3؟ سي موان 3 يو على بيسانس موان 3 موان 1. اوكي، ان يو ان على بيسانس موان 1 دونك موان 3 موان 1. ما بدي انسى اليو بريم. طيب اذا اليو هي 1 بلس 5 اكس، شو اليو بريم؟ الان ديريفي سي 0، 5 اكس ديريفي هي 5 يعني اليو بريم سي 5. اوكي، ناسي 5 ان شاء الله اقدر ارجع زيد ان شاء الله يكون مش منه ماشي بعده نوت ريسبوندينج. لحظه بس بدي ارجع ازيد 5. انا مش حاطه 5
هلا اعمل بس بوز ريكوردينج حتى اللي عم يحضر السيانس ما chapitre 4. طيب هرجع ازيدهم au fur et à mesure. اوكي دونك قلنا الديريفي شو رح تطلع؟ moins 3 1 plus 5x moins 3 plus 1 قلنا u à la puissance n moins 1 donc moins 3 moins 1 يعني moins 4 fois u prime يلي هي fois 5 اوكي؟ ارجع عيد شو الديريفي n c'est n u n moins 1 fois u prime. Donc, le n est moins 3, moins 3, 1 plus 5x à la puissance, moins 3, moins 1, donc moins 4. U prime, شو هي؟ ها هي u. Dérivée de 1, 0. Dérivée de 5x, c'est 5. اوكي. هلا اكيد من اول مره ما في اعمل ديدكشن شو رح تطلع اليو ان. بعد بعمل ديريفي مره واحده، رح خلي ال5 على جنب وهون الموان 3 على جنب، اوكي؟ لحتى اجرب اعمل يعني ما تعملوا الرقم، ما تعملوا الريبونس، وقت الزوم يخلص بليز بنرجع بنفوت. ما تعملوا الجواب، دائما وقت بدكم تعملوا فارم ضاد ان بدي اجرب شوف كيف عم تتركب كل مره الديريفي، دونك ما بعمل البرودوي تبعهم، اوكي؟ دونك الموان 3 رح تضل كونستانت وال5 بتضل كونستانت ما بدق فيهم. شو الديريفي de 1 plus 5x à la puissance moins 4 c'est moins 4 1 plus 5x à la puissance قلنا moins 4 moins 1 دونك قد ايه رح تصير moins 5 فوا البريم ما بدنا ننسى البريم يلي انا كنت نسيتها يعني فوا 5 هاي الديريفي دونك رح تكون moins 4 1 plus 5x moins 4 moins 1 يعني moins 5 على فوا 5 اوكي دونك هون لنظبط اصلا كان في فوا 5 من قبل le 3 و 1 plus 5x le 3 وال 5 كانوا قبل زدنا بعد 5 هاي هي اليو بريم هرجع افرجيكم ال 3 كانت اصلا وال 5 كانت اصلا قلنا شو ديريفي 1 plus 5x à la puissance moins 4 الموان 4 بتنزل دونك moins 4 في moins 4 وفي moins 3 شو صار السين بلس اوكي واذا كثير سريعه قلت لكم رح اعمل بس اول اضراب بشكل مفصل اكثر دونك قلنا سي moins 4 واصلا هون في moins 3 1 plus 5x moins 4 moins 1 قلنا سي moins 4 moins 1 c'est moins 5 fois 5 واصلا في 5 يعني كمان شو بدي اقول اذا بس بدي اجمع moins 4 fois moins 3 c'est 4 fois 3 1 plus 5x à la puissance moins 5 وكلها fois 5 au carré. هات لشوف اذا رح تعرفوا هلا الديريفي بعد مره بعد ما عرفت كيف شكلها هات لشوف بعد الديريفارة 4 fois 3 constante 5 au carré constante هما بغيروا شو الديريفي de 1 plus 5x à la puissance moins 5 هيدي شو الديريفي رح تكون moins 5 1 plus 5x à la puissance moins 5 moins 1 يعني moins 6 fois u prime اللي هي 5 اوكي moins وهو بلس دونك صار في moins دونك صارت moins 5 fois 4 fois 3 1 plus 5x à la puissance 5 سوري moins 5 moins 1 يعني moins 6 شو ناسي انا هون اصلا في 5 او كاري من قبل وهلا صار في u prime جديده اللي هي fois 5 يعني كومبيان فرد مره رح تكون fois 5 à la puissance 3 اوكي طيب بعد ديريفي هلا المفروض صرتوا تبين شوي شكلها كيف اذا بدي اعمل بعد الديريفي مره moins 5 fois 4 fois 3 هو constante 5 au cube constante شو الديريفي de 1 plus 5x à la puissance moins 6 بتكون moins 6 moins 6 و moins رح تصير بلس يعني بلس 6 1 plus 5x à la puissance moins 6 moins 1 يعني moins 7 اوكي fois u prime اللي هي fois 5 دونك شو رح يصير معنا في fois 5 au cube اصلا و fois 5 يعني صارت 5 à la puissance 4 اخر مره بعمل une seule fois الديريفي شو رح تكون ديريفي تبع كل هيدي moins 7 6 5 4 3 هيدول كونستانت 5 à la puissance 4 كمان كونستانت شو الديريفي de 1 plus 5x à la puissance moins 7 الموان 7 بتنزل يعني تصير moins 7 fois 6 fois 5 fois 4 fois 3
1 plus 5x à la puissance moins 7 moins 1 يعني 8 moins 8 fois U prime اللي هي 5 يعني رح تصير fois 5 à la puissance 5 OK qu'est-ce que je peux remarquer طلعوا هلا بدي اجرب اعمل الديدكشن يعني je veux supposer شو رح تكون dérivée d'ordre n نعمل étape par étape رح اخلي بلاحظ f كانت سين بلس الاف بريم صارت موان f seconde صارت بلس f d'ordre 3 c'est moins f4 صارت بلس f5 صارت moins يعني qu'est-ce que je peux déduire اذا الديريفي عم بعمل ديريفي بير فوا 2k fois اذا بدكم لا ديريفي 2n fois او 2k fois مثل ما بدكم سي بلس بس اذا عم بعمل يا حنة بلس وهون f0 بلس بس اذا بعمل ديريفي 1 بير فوا f' moins f3 moins ou f5 moins. Donc, أول شيء, je peux déduire le dérivé f-1 à la puissance d. Donc, je peux supposer que fn, c'est moins 1 à la puissance n. ليه؟ إذا n pair, عم بعمل dérivé n pair fois, رح تكون moins 1 à la puissance un nombre pair, donc plus. إذا عم بعمل dérivé 1 pair fois, moins 1 à la puissance 1 pair, يعني moins. OK? Donc, خلصنا من السين. هلا بنكفي. هيك لشوف شو هن هالارقام 3 وهون 4 فوا 3 5 فوا 4 فوا 3 6 فوا 5 فوا 4 فوا 3 7 فوا 6 فوا 5 فوا 4 فوا 3 ها بمين بذكركم؟ هيدول مثل الان فاكتوريال شو هي الان فاكتوريال؟ شو هي 5 فاكتوريال؟ 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 دونك هون هيدي مثلا مثل كانه هي 5 فاكتوريال بس بعد في مين ناقص ففي 2 دونك كانه بزيد ال 2 بنقص ال 2 هيك بيطلعوا ايجو اوكي يعني هيدا الرقم شو هو بلا الموا قلنا الموا خلصنا منه مثل كانه 5 فاكتوريال بس جو ديفيز بار 2 ليه 5 فاكتوريال شو هي اوكي هذا اكزرسيس صعب اوكي منه كثير ايفيدون 5 فاكتوريال شو هي سي 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 انا شو عندي 5 فوا 4 فوا 3 ما في 2 دونك بشيل ال 2 هيك ساعتها جو ديفيز بار 2 يعني صارت 5 فوا 4 فوا 3 دونك انا عندي 5 فاكتوريال طلع هون شو في كانه سوري عندي 5 فاكتوريال سور 2 هيدي مثل هي 6 فاكتوريال 6 فوا 5 فوا 4 فوا 3 كمان ناقصه 2 يعني هيدي كانها هيدا الرقم منه الا 6 فاكتوريال سور 2 اللي تحت شو هو بلا الموا خلصنا منه مثل كانه 7 فاكتوريال سور 2 دونك عندي شيء فاكتوريال بس مش دغري بحط ان فاكتوريال بتطلع اذا الديريفي دورد 5 انا عملت 7 فاكتوريال سور 2 ديريفي دورد 4 عملت 6 فاكتوريال سور 2 ديريفي دورد 3 عملت 5 فاكتوريال سور 2 ديريفي دورد 2 عملت 4 فاكتوريال سور 2 يعني كل مره عم بعمل فاكتوريال زياده 2 فوا اذا في 5 7 يعني بلس 2 اذا في 4 6 يعني عملت بلس 2 اذا في 3 ديريفي دورد 3 5 يعني بلس 2 يعني شو رح يطلع هيدا الترم كله منه الا n بلس 2 factoriel sur 2 هي اذا عم بعمل لا ديريفي دوردر n فوا رح ارجع اذا عملت الديريفي دوردر 5 طلعت مش 5 بلس 2 فاكتوريال sur 2 اذا عملت الديريفي دوردر 4 طلعت 6 كيف بوصل من 6 من 4 بلس 2 sur فاكتوريال sur 2 اذا عملت ديريفي دوردر 3 plus 2 5 donc c'est 5 factoriel sur 2 donc دايما sur 2 بس لانه هون ما في fois 2 لو هون كان fois 2 ما في مشكله donc عرفت هلا رح تصير ثاني moins 1 على puissance n خلصنا منها هيدي هي n plus 2 factoriel sur 2 ما نكفي هلا هيدا الترم شو هو هات لنشوف كل الوقت 1 plus 5x à la puissance هات لنشوف اذا الديريفي دوردر 1 طلعت moins 4 يعني قد ايه؟ ديريفي دوردر 2 طلعت موان 5 ديريفي دوردر 3 طلعت موان 6 يعني اذا هي 3 بلس 3 اوكي ونيجاتيف يعني بالدينوميناتور اذا هي 4 بلس 3 لتصير 7 ديريفي 5 بلس 3 لتصير 8 يعني شو بدها تكون 1 بلس 5x à la puissance n بلس 3 بس بالنيوميراتور يعني موان رح ارجع عيد يا بتكتبوها 1 sur 1 plus 5x à la puissance n plus 3 أو هيك رح هي 5 كيف وصلت لل8 c'est moins 5
plus 3 5 plus 3 بس moins négatif هون 4 plus 3 7 بس هي moins يعني moins 4 plus 3 أو إذا بدكم sur مثل ما بدكم أو sur 1 plus 5x à la puissance 7 les deux sont corrects هون 2 هيدي هي منا إلا moins 2 plus 3 يعني moins 5 هيدي الديريفي بريم شو هي 4 سوري 1 plus 3 بس أكيد مع moins برا less than a minute دونك خلصنا من هيدي بعد في آخر ترم ال 5 هيدي dérivé مرة واحدة على 5 à la puissance 1 dérivé مرتين عند 5 à la puissance 2 dérivé 3 fois عند 5 à la puissance 3 dérivé 4 fois عند 5 à la puissance 4 dérivé 5 fois عند 5 à la puissance 5 دونك هون بكل بساطة شو بعد في؟ بعد في fois 5 à la puissance n هلا مثل قبل j'ai supposé بدي أعملها par récurrence donc je veux supposer que c'est vrai pour n et je veux démontrer que c'est vrai pour n plus 1 واهم شيء بدي اعمل ترم واحد يعني ما في بس اعمل récurrence supposer que c'est vrai pour n بلا ما اقول pour n égale 1 لاول ترم اوكي دونك بدنا نعمل لاول ترم المفروض راح يقطع هلا زوم بنرجع بنكفي الاكزرسيس je veux démontrer que c'est vrai اول شيء pour n égale à 1 وبيرجع supposons que c'est vrai pour n et démontrons pour n